السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. نبداو كلامنا بالصلاه على الرسول، اللهم صل وسلم على رسول الله. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم واحد المركز ديال الحامض، صراحه زوين، تسجلوا عندكم من رمضان هذا الفيديو، صراحه غينفعكم بزاف. يعني ماشي تبقاو كل نهار يعني هكا تبداو يعني تبداو هكا تعصروا في الحامض وتوجدوا فيه، وجدوه في دقه وديروه هكا يعني في الفريغو ديالكم، راه كيبقى معكم زوين وكيدي واحد المده اللي هي طويله. اول حاجه هنايا انا عندي 3 الحامضات. نتوما بغيتو ديروا كميه كبيره ولا قليله، انا مازال الوقت شويه على رمضان، داكشي علاش يعني ما نوجدش واحد الكميه اللي هي كبيره، نوجد غير كميه صغيره غير لدابا وصافي. ما نوجدوش رمضان صراحه، غير بغيت نشارك معكم الطريقه والوصفه وصافي. صافي هنا عندي 3 الحامضات. اختاروا داك الحامض اللي يكون هكا ديال العصير، يكون كبير زوين، ما تاخذوش داك البلدي حيت كيكون شويه مر. راكم عارفين. ايوا صافي هنا غنبدا نقشروا. ضروري تقشروا كما شفتوا، ما توصلوش للقشره البيضاء، حاولوا تهزوا غير ديك القشره اللي كتكون هكا يعني اللون ديالها هكا صفر، وخليو القشره البيضاء ما تهزوهاش. صافي غنقشرها بالطريقه هذه كما شفتوا، غنحاول كامل نحيد هذوك الجليدات كما كتشوفوا، ما كنحيدش داك الابيض كله كنخليه. صراحه هذا المركز كيجي زوين وكيجي بنين صراحه الله، يعني هكا في المتشهى هكا كويس العصير الحامض، يعني هكا تجبدوا تاخذوا غير معلقه وديروها في كاس، راه صراحه، ولا تاخذوا معلقه كبيره وديروها في قرعه ديال الماء، راه كتعطي واحد الكميه اللي زوينه. غير معلقه يعني كتعطي واحد الكميه زوينه. صافي هادشي اللي كاين. صافي هنا غندوز للثانيه كما شفتوا، الثانيه حتى هي غنقشرها بنفس الطريقه حتى هي، ونقشر حتى الثالثه كما كتشوفوا. صافي نكملوا في التقشير ان شاء الله. صافي هنا من بعد ما قشرتهم رجعت من بعد ما قشرتهم عفوا رجعت معكم. صافي هنا غادا نحتفظ بهذيك القشور اللي حيدت كما شفتوا، نحطهم على جنب، ومن بعد غنبدا نقشر في هذه القشره البيضاء هذه كامله غنحيدها. كما شفتوا نحاول نحيدها غير بالموس، يعني راه ساهل التنقيه ديالها. لما بغيتوش ديروا لي هكا يعني تقشروه، ممكن تحكوها ومن بعد عاد تقشروا وتحيدوا هذا الابيض. ممكن هذيك القشره الصفراء ممكن تحكوها غير في حكاكه. صافي انا درتها غير بموس، يعني الطريقه اللي بغيتو هو نفس يعني نفس الطريقه، يعني غير سهله فيهم ما كايناش صراحه. يعني كيما درتو هكا كيما حكيتوها، ما المهم ما كاينش سهله وصافي. صافي من بعد غنقشر حتى هذه، غنحاول نحيد لي داك البيض كامل، هذيك القشره البيضاء حيت كتخلي المروره في العصير ديالكم، حاولوا تحيدوها كامله بالطريقه هذه. نحاول نقشر دوك القشور البيضاء كامله نحيدها. راه عرفتوا على ريحه طالعه منه، راه غزال ما شاء الله. انا راه من عشاق الحامض صراحه، الحامض كيعجبني بزاف الرائحه ديالو، صراحه غزال ما شاء الله. ومع هاد الوقت هاد البرد هذا حتى هو راه كيبغي هكا شويه العصير الحامض هكا. اما لا درتو مع واحد عصرتو هكا واحد الحامضه ودرتو واحد الليمونه، راه كيعطي واحد يعني نكهه زوينه. وحتى بالنسبه يعني الناس اللي كما ذكرت معكم مرض، راه زوين ليهم. صافي هنا من بعد ما قشرتهم، صافي هنا غنبدا نقطع فيهم. نحاول نحيد هذاك العظومه ديالهم كاملين، نقطع هكا طرافي باش يبانوا لي العظومه ديال الحامض. هاد المركز صراحه كيجي فن ما شاء الله. كديروا في الفريغو، يعني ما كيخسر ما حتى شي حاجه، كيبقى معاكم عادي وكيبقى زوين. صافي هنا غنحيد ديك الزريعه كما شفتوا، غنحاول نقي من الزريعه كامله نحيدها حيت هادشي كامل غنطحنو. والزريعه راكم عارفين كتطلق المروره المهم كتخيب لكم المركز ديالكم. صافي كما كتشوفوا نحاول نحيدهم هكا بموس ولا هكا تحيدهم بيديكم. يعني راه ملي كتقطعوهم طريفات راه ساهل باش تحيدوا ليهم هذاك العصفه ديالهم. صافي كما شفتوا نقيهم كاملين من ديك الزريعه بالطريقه هذه، راه كتلقاوها مخابيه ديك الزريعه. حاولوا تحيدوها كامله، نقيوه كامل.
صافي من بعد ما حيدتها غنكمل داكشي كامل بهاد الطريقه. غير سمحوا لي التصوير كان صوني ليا تليفون. ايوا صافي من بعد ما قشرتها عفوا من بعد ما قطعتهم صافي غندير دوك القشور في داك الاناء او البول هنا. من بعد ما درتهم غنضيف عليهم سكر سنيده. السكر على حساب الذوق ديالكم من طبيعه الحال، واش تزيدوا ولا تنقصوا. انا هنايا خديت 5 دراهم ديال سنيده. هنا كما شفتوا راني درت وبقى عندي واحد شويه. من بعد عاد درتو راه ما تصورش ليا صراحه. درت 5 دراهم يعني في 3 الحامضات كافي. صافي من بعد غنبدا ندخل هذيك السكر في ديك الجلود ديال الحامض، ندخل فيهم داك السكر كما شفتوا، ونحاول نورك عليهم باش تلقى داك المذاق ديالهم في داك السكر بالطريقه هذه. غير هكا وركو، غير تغطوا عليه غير شويه صافي، غير طلق داك داك النكهه ديال الحامض. صافي من بعد غنضيف الحامض ديالي هنايا كما شفتوا. غنحاول نخلط هذاك الشيء كامل. نتوما ديروا معلقه ديال الخشب. صراحه انا نسيت راسي وبقيت كنحرك بهذيك الفرشيطه. نتوما ديروا معلقه ديال الخشب. راكم عارفين الحامض مع الحديد راكم عارفين كيطلق واحد الماده. صافي هنايا غنحرك هذاك السكر مع داك الحامض كامله، ومن بعد غندوز نطحنو. من بعد غنجيب واحد الصفايه هنا غنخوي فيها داك العصير ديالي اللي طحنت كما شفتوا. غنخويه بالطريقه هذه، حاولوا طحنوه يعني مزيان. صافي من بعد ما خويته غادا نخليه باش يتسقطر ليا. غادا هكا نخرج هذاك الماء بهاد الفرشيطه هذه. حاولوا ما تضغطوش باش ما يخرجش لكم هذاك الحشف ديال الحامض، ما تضغطوش بزاف. اختي تصفى من داك الماء، من بعد عاد تضغطوا عليه ديك الساعه ما كيبقاش يخرج. صافي بالطريقه هذه. من بعد غنصفيه كما شفتوا من بعد ما يتصفى ليا بالطريقه دي. صراحه يعني الطريقه ديالو سهله، واهم حاجه كيجي زوين وكيجي بنين، عصير كيجي غزال ما شاء الله، وكيدير لكم واحد المده اللي هي طويله ما شاء الله. يعني ديروه نساوه في الثلاجه مره هكا جبدوا منه راه كيبقى زوين، ويعني الطريقه ديالو زوينه صراحه. هنا من بعد ما خليته حتى تصفى مزيان صافي. هنا من بعد ما تصفى كما شفتوا بقى غير هاد الحشف هذا. هاد الحشف هذا ما غاداش نلوحو نهائيا، غنستعملو. مهم انا غنشارك معكم كيفاش فاش غنستعملو. صافي هنايا كما شفتوا شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي، راه كيجي زوين ما شاء الله. شوفوا انا كنوريكم القوام ديالو، شوفوا تبارك الله. فاش كديروه هكا في الطويصه وكديروه هكا في الفريغور ما كيبقاش جاري لكم بحال هكا نهائيا، راه كيتجمد وكتهزوه بسهوله. انا غنديرو في الطويصه هذه يعني كتهزوه بسهوله كتهزوه. صافي من بعد ما غنخويه هنايا غنسد ديك الطويصه ديالي وغنديرها في الفريغو. راه الحلاوه ديالو كتجي بين وبين، يعني محلو ما مسوس وما كيجيش هكا يعني حامض بزاف، لا كيجي زوين عصير كيحمق صراحه الله. صافي هنا غنديرو في الفريغو كما شفتوا. من بعد نرجع معكم ان شاء الله باش نشاركوا معكم. صافي هنا غنوريكم هذا الحشف هذا خويت عليه الماء باش نحيد منه داك السكر، وهذاك الماء اللي تما كاين راه ما غنلوحوش، راه نخليه عصير شربته يعني جا زوين. وهذا الحشف هذا غنخليه الدجاج هكا ملي نبغي نغسل الدجاج نغسلو به. صافي وهنايا غنوريكم كيفاش من بعد ما جمد معايا. شوفوا تبارك الله، شوفوا راه يعني بسهوله كتخشوا فيه المعلقه، راه ما كيجمدش بزاف كما شفتوا. هنا كنديروا واحد الكاس ديال الماء او ديروا قرعه اللي بغيتو صافي، وتهزوها هكا بمعلقه وديروه في داك الكاس او في ديك القرعه ديالكم، وما تزيدوا لا سكر لا والو، راكم عارفين راه مركز راه فيه كل شيء. هاد الوصفه هذه تستحق التجربه بكل صراحه. سجلوا عندكم رمضان والله الا غتنفعكم. ما تبقاوش كل نهار يعني هكا تعصروا كل نهار. صافي هنايا غنحركوا يعني غير تذوب لينا صافي، ومن بعد كيولي يعني عصير كيحمق ما شاء الله وكيجي بنين والله العظيم الا كيجي غزال ما شاء الله. شوفوا اللون ديالو كيفاش كيبدا بشويه كيعطي اللون، غير كتذوب هذيك المعلقه اللي درت صافي ومن بعد كيعطي اللون ديالو. شوفوا ما شاء الله اللون ديالو، شوفوا ما شاء الله راه كيجي غزال، كيجي بحال ديك المناضه
منى دنيس ديال الحامض راه كيجي بحاله والله العظيم الا كيجي فن ما شاء الله. شوفوا تبارك الله كيجي غزال. شوفوا تبارك الله، شوفوا مركز فن ما شاء الله، انا ما كنستغناش عليه صراحه، كيجي غزال. صافي نوصل معكم لاخر الفيديو. خليوا لي واحد الكومنتير زوين وواحد اللايك، وبسلامه عليكم.